عمرك سألت نفسك ليه ساعات بتتصرف تصرفات مش منطقية؟ ليه بتتوتر من غير أسباب؟ أو تلاقي نفسك زعلان ومش عارف ليه؟ كلنا بنتعرض للمواقف اللي زي كده. اللي بيحركنا في اللحظات دي هو عالم كامل جوانا، اسمه عالم علم النفس. النهاردة هبدأ معاكم أول خطوة في علم النفس ببساطة وبعيد عن التعقيد. جهز مشروبك اللي بتحبه أو قهوتك اللذيذة ويلا عشان علم النفس ببساطة هو العلم اللي بيحاول يفهم ليه الإنسان بيتصرف، بيحس، بيفكر بالطريقة اللي هو عليها. لكن ليه بنعمل حاجات وإحنا مش فاهمينها؟ هو ده بقى اللي هنتكلم. أوقات بتكون ردود أفعالنا ناتجة عن تجارب قديمة علمنا حاجات من غير ما ناخد بالنا. أحيانا بيكون في صراع بين اللي إحنا حاسينه واللي بنفكر فيه، وده بيخلي سلوكنا مش مفهوم حتى لنفسنا. ممكن يكون في ضغوط أو مشاعر مدفونة بتظهر في تصرفات من غير ما نلاحظ، يعني على تعبير وشنا، نظراتنا، طريقة توجه جسمنا. زي مثلا بتأجل شغلك دايما، ممكن يكون عندك خوف من الفشل، بتغضب بسرعة، احتمال تكون مش قادر تعبر عن مضايقك بوضوح، ترجع لأفكار بتأذيك وأنت عارف إن هي بتأذيك. هي إن لأنك بتحاول تربط الحب بالألم. الفكرة إن في دايما سبب، علم النفس بقى هو اللي بيساعدك تشوف السبب. لو بدأت تحس إنك عايز تفهم نفسك بجد، عايز تعرف أكتر عن اللي جواك وعن مشاعرك، أو على الأقل تبطل تلوم نفسك كتير طول الوقت بدون أسباب تقعد تجلد ذاتك، القناة دي هتكون مكانك. هنا هنتكلم عن النفس، عن العلاقات، عن القلق، الثقة، التربية، المشاعر، كل حاجة. كل حاجة حرفيا بتدور جواك، بيحاربك عقلك فيها. هو ده اللي هنتكلم عنه. اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. لسه في أول الطريق، وأول خطوة في فهم العالم هي إنك تفهم نفسك.